السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إخواني أخواتي، حياكم الله. في هذا الفيديو سوف نشرح بحول الله طريقة إنشاء صفحة على الووردبريس لموقع ووردبريس، صفحة إعادة التوجيه إلى الروابط الخارجية. جميع الملفات التي تريد أن تحملها من موقعنا فايلوسفل سوف نشرح عليه طريقة إنشاء صفحة إعادة توجيه الروابط الخارجية للمواقع التي يمكن أن تقوم أن تضيفها إلى موقعك، كي يقوم زوار الموقع من التحميل مباشرة بعد أن يضغطوا على أي رابط يوجههم إلى مثل هذه الصفحة، ثم ينتظر العداد. أنت هنا لك الاختيار أن تقوم بإنشاء تقوم باختيار العداد. ينبغي ألا أن يكون طويلا، أنا أفضل أن أختار من بين 7 إلى 10 فقط. وما يميز هذه الصفحة أنك يمكن للزائر إذا أراد أن لا ينتظر 10 ثواني أن يضغط هنا مباشرة، ثم يطلع له ملف التحميل أو الرابط الخارجي لتحميل الملف المطلوب. كيف نقوم بهذا؟ سوف نذهب إلى ووردبريس ثم نضغط أضيف جديد. عندما نضغط أضيف جديد سوف نحتاج إلى هذه الإضافة كلين ووردبريس لينك مانجر. نقوم إما أن نقوم بتحميلها من هنا ثم نذهب إلى مكان الاستضافة ونضيفها في مكان الإضافات، أو نقوم بنسخها من هنا ثم نذهب. هذه طريقة أفضل، وأن نضعها هنا ثم ننتظر. ها هي الإضافة. أنا قد قمت بتنصيبها وتفعيلها، سوف لن أعيد الكرة مرة ثانية. لذلك عندما نقوم بتفعيلها نضغط Global Settings، ثم سوف تجد كل هذه علامات الصح نو تضعها يس ثم تنزل إلى الأسفل وتضغط هنا حفظ التغييرات. ثم كيف يبقى هنا أن نشرح كيف يمكننا أن نضع الرابط. سوف لنفرض أننا سوف نضع هذا الرابط. بعد ذلك سوف نفتح نافذة أخرى سنحتاجها. من هنا نضغط مثلا هنا، نضغط هنا ثم ننزل إلى الأسفل أسفل الموضوع. لنفترض أننا نريد أن نقوم بتغيير بهذا الرابط حتى نحافظ عليه. سوف أقوم سوف ننقله من هنا مباشرة، ثم نذهب إلى نضغط إضافة أضيف نيو أضيف جديد، ثم نقوم بوضع هذا الرابط هنا add new link، ثم redirect link URL نضعه كذلك هنا، ثم نضغط هنا في علامة الصح نو، ثم نضغط نغيرها إلى يس، ثم نقوم بحفظ أو نشر هكذا، ثم نقوم بنسخ هذا الرابط، ثم نقوم
إضافته مباشرة. نغير هذا الرابط من هنا ونضع هذا، ولكن سوف أقوم بتغييره من الداخل من الأكواد حتى أحافظ على الأيقونة، أيقونة التحميل. من هنا نبحث عنه، عن الرابط. هذا هو الرابط. سوف أحدده. ياك أن تخطأ من هنا من HTML إلى آخر الرابط، من HTTPS إلى EXE executable fichier executable. ثم نقوم بوضع الرابط هنا هكذا بهذا الشكل. أنا لما أضعه هكذا عبر المحرر المرئي، لأن عندي أكواد داخل هذا الرابط. إذا وضعتها من هنا سوف لن تظهر أيقونة التحميل بالشكل المعتاد على موقعي. ثم نقوم بتحديث هكذا، ثم نقوم بالذهاب إلى تدوينة، ثم نضغط. لا تظهر هنا اللوحة الإشارية لأن الموضوع جديد. ثم نضغط هنا ملف التثبيت. لا يعمل، نسيت، ربما نسيت شيئا ما. لم أقم بتحديث. ضغطنا هنا دابا الآن على تحديث، ثم نقوم بتحديث. ثم نرى الآن لقد وضعناها ربما في هذا الثاني. وضعتها في الثاني عفوا، وهكذا. هو الموضوع. عندما ضغطنا هنا لم تعمل لأننا وضعناها في الرابط الثاني ولم نضعها في الأول. ثم نقوم بوضعها في الرابط الأول كذلك، ونجرب هكذا. من هنا سوف نقوم بنسخ هذا الرابط الخارجي للتحميل بهذا الشكل. ثم نقوم ب add new، ونقوم كما قمنا في المرة السابقة هكذا بهذا الشكل. ثم نضع هنا yes، ثم نقوم بنشر هكذا. ثم نقوم بنسخ هذا الرابط، ثم نأتي إلى هنا ونقوم بتعويضه، تعويض الرابط الأصلي. ثم نقوم بتحديث الصفحة هكذا، نشر مشاهدة الصفحة هكذا. والآن حينما نضغط على الملف الأول، ملف التثبيت، هكذا بهذا الشكل. ربما لا تظهر بهذا الشكل جيد لأنني سوف أذهب إلى متصفح جوجل العادي، جوجل كروم بيتا. سوف أذهب إلى هنا، ثم أضع الرابط بهذا الشكل هكذا. سوف ربما أختار جوجل كروم. هذا أختار هذا المتصفح سيروائر بهذا الشكل هكذا. هذه هي الصفحة
هكذا. إذا أردت أن تضغط هنا ثم بهذا الشكل. هنا لا يوجد إدمان، أننا دخلنا في صفحة الوضع الآمن، لا يوجد بها برنامج انترنت داونلود مانجر. كيف تقوم بوضع هذه الصفحة؟ أنا قد وضعت لكم هذا الملف، سوف أضعه في آخر الفيديو. تقوم بنسخه بالكامل أو بتحميله للاستضافة. إذا أردت أن تقوم بنسخه هكذا تحتاج إلى نقاط. سأترك لكم الملف بصيغة PHP أو بصيغة عادية TXT. سوف أقوم بنسخ هذا السكريبت هكذا. ثم نتوجه إلى مكان استضافة الموقع، ثم نضغط فايل مانجر، ثم نبحث عن الموقع، نضغط على الموقع الخاص بنا هكذا، ثم ويب كونتنت، ثم بلينكينز إضافات، ثم نبحث عن الإضافة، ها هي كلينك، ثم نفتحها بهذا الشكل، ثم نقوم بفتح ضغط يمين على هذا الملف، ثم نقوم بإيديت، ثم نضغط إيديت، ثم نقوم بحذفه ونقوم بلصق هذا السكريبت. أنا سوف لن أضغط سيف تشينز لأن رابط نفس السكريبت عندي. بقي لي أن أقول لكم شيء ما قد نسيت. عليك أن تغير هذه اللوحات من هنا سنتر، أن تغير هذا الرابط AdSense سكريبتات الأكواد AdSense بأكواد الخاصة بك لأدسنس هذه، وتغير هذه الكلمات العبارات، تغيير هذه النصوص. أفضل طريقة لتغيير هذه النصوص سوف تحتاج لنوتباد، سوف أضع لكم رابط تحميله في آخر في أسفل الفيديو عفوا. هكذا بهذا الشكل، وتقوم بتغيير من هنا هكذا. مثلا نريد تغيير هذا النص، نقوم بنسخه من هنا بالكامل هكذا، ثم نأتي إلى هنا مثلا، نفتح هذا نوتباد، ثم نقوم بتغييره، نغير فقط هذه الكلمات بالعربية، نكتب أي نص آخر، تضغط يمين وتحول الرايت أو اللفت كيفما شئت. من الأفضل أن تقوم بحذف أو تحدد هذا الكلام، ثم تأتي إلى تفتح ملف نوتباد آخر وتكتب به ما تريد، تكتب أي كلام هكذا، ثم تقوم بنسخه هكذا وتحذيف هذا، ثم تقوم بلصقه هو فقط، ثم تقوم بتحديد الكل هكذا، ثم تأتي إلى هنا، ثم كنترول في وتقوم بلصق بدلها بهذا الشكل.
شئت أن تقوم بحذف هاد ليسباس هادي أو اتركها لا تهم، لا يوجد مشكل، وهكذا. ثم تقوم في الآخر عندما تنتهي تقوم بنسخه بهذا الشكل أو حفظه من هنا، تضغط هنا سيف، ثم تقوم بنسخه هكذا وتلصقه هنا بهذا الشكل هكذا، كنترول في، ثم تقوم بالسيف هكذا حتى تظهر لك بهذا الشكل. لم تقم بتغيير سوف لا تظهر هكذا. والصلاة وإلى هنا نكون قد أنهينا الشرح، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.